هذا هو مركب محمد الخامس، مركب جميل والرائع ديال مدينة الدار البيضاء. Minutes, donc je suis vraiment ravie et j'espère que le Burkina va battre la Guinée إن équatoriale. شاء الله. السلام عليكم. احنا دابا ال tenue ديال المغرب، جايين نشجعوا الافارقة كاملين اللي حنا معاهم، حتى حنا افارقه. Ah bon, je pense que l'organisation est parfaite. C'est la première fois que je vois une CAN vraiment organisée, disciplinée, tout en ordre. Les tickets aussi, c'est facile de l'obtenir. Je viens d'obtenir mon ticket, même pas une minute, donc je suis vraiment ravie et j'espère que le Burkina va battre la Guinée ان équatoriale. شاء الله، bonne chance ان شاء الله. Merci beaucoup. Bonne Merci. journée. شكرا، الله يحفظك، الله يبارك. ها هو ايمن غادي، ها طاط طاط طاط. سير اخويا، مرحبا. الله يحفظك. من هنا؟ هاد ال terrain، التنظيم، كل شيء مزيان الحمد لله. ها هو بوركينا فاسو. Oui, bonne chance, bonne chance. حطوا يجري. السلام. وكيف ما شفتوا في الفيديو، الحمد لله الدخول كان جميل ورائع. ال terrain ما عامرش بزاف، ما كاينينش الناس بزاف، ولكن الدخول زوين، وكاين المراقبة في المرة الأولى، المرة الثانية، المرة الثالثة والمرة الرابعة، وكيوريوك فين كاين ال zone ديالك وفين كاين ال secteur ديالك اللي غتمشي ليه بأمان حتى كتوصل الملعب. وها هو الملعب كما تشاهدون. ها هو الأسد الإفريقي، ها هو ال terrain، ها هو دونور. جالسين مع الجمهور ديال بوركينا فاسو اللي معاهم اللاعب ديال فريق الوداد عزيز كاي. ومنتخب غينيا. هذه أجواء مركب محمد الخامس في كأس إفريقيا، هي الأجواء الجميلة والرائعة. الحمد لله التنظيم زوين، كل شيء رائع، الدخول والخروج بالراحة ديالنا، وكتريح بخير وعلى خير، كتنشط وكتفرج، كل شيء مزيان وعلى خير. هذا هو terrain، هذا هو مركب محمد الخامس، مركب جميل والرائع ديال مدينة الدار البيضاء. هانشوف كل شيء زوين. ايوا تلاقاو في مركب اخر ان شاء الله، شوفوا واش الرباط ولا فاس ولا طنجي ولا مراكش ان شاء الله. وهنا تنتهي الجولة الأولى ديالنا في ال terrain الأول، هو مركب محمد الخامس، في هذه الأجواء الرائعة وهذه البطولة النارية والجميلة والمنظمة بشكل جيد على حساب كيف ما شفتوا في الفيديو. هذه أجواء مركب محمد الخامس، نتلاقاو إن شاء الله في أجواء أخرى بإذن الله في ملعب آخر.